أكبر وأنا عند أمي صغيرة، أشيب وأنا لديها طفلة، هي الوحيدة التي نزفت من أجلي دمها ودموعها. نسيني الناس إلا أمي، عقني الكل إلا أمي. الله يا أمي، لا تنامين أبدا حتى يزور النوم جفني، ولا ترتاحين أبدا حتى يحل السرور علي. إذا ابتسمت ضحكت ولا تعلمين ما السبب، وإذا تكدرت بكيت ولا تدرين ما الخبر. تعذرينني قبل أن أخطئ، وتعفين عني قبل أن أتوب، وتسامحينني قبل أن أعتذر. من مدحني صدقته، ولو جعلني إمام الأنام وبدر التمام. ومن ذمني كذبته، ولو شهد له العجوب. أبدا أنت الوحيدة المشغولة بأمري، وأنت الفريدة المهمومة بي. أنا قضيتك الكبرى، وقصتك الجميلة، وأمنيتك العذبة. تحسنين إلي وتعتذرين من التقصير. أمي، ليتني أغسل بدموع الوفاء قدميك، وأحمل في مهرجان الحياة ما عليك. كيف أرد لك الجميل بعدما جعلت بطنك لي وعاء، وصدرك لي سقاء، وحضنك لي غطاء؟ كيف أكافئ دموعك التي سالت سخية على خديك، مرة حزنا علي ومرة فرحا بي؟ أمي، أنا كلي خجل وحياء إذا نظرت إليك وأنت في سلم الشيخوخة، وأنا في عنفوان الشباب تدبين على الأرض دبيبا، وأنا أثب وذبا. أنت الوحيدة التي وفت معي يوم خذلني الأصدقاء، وقفت معي بقلبك الحنون، بدموعك الساخنة، بآهاتك الحارة، تضمين، تقبلين، تضمدين، تواسين، تسلين وتدعين.